انا دلوقتي محتاج اعمل ايه؟ محتاج ان انا اشيك على الشغل بتاعي عشان ابدا اسيفه للطباعه. طيب الكلام ده يكون ازاي؟ خلي بالك من خوف الناس اللي بتشتغل في مجال الباكجينج، الخوف ان هي تغلط. ليه تغلط؟ لان طبعا لو كلمه طلعت غلط، باركود طلع غلط، صوره ناقصه، طبعت حاجه، طبعا ما فيش حد ما بيغلطش، وارد ان طبعا يحصل خطأ، يعني حاجة معروفة، وأي شغل لها مخاطرها، وإنك تهرب من الشغل اللي ملهاش مخاطر فبالتالي عمرك ما هتتطور. فإحنا عشان نتجنب الموضوع ده، أو أنا بشتغل على طريقتي أنا عشان أتجنب الموضوع ده، ويكون عندك تركيز، لأن العملية عملية تعود في التركيز، إنك تركز في الشغل بتاعك، تديله وقته، ما تستعجلش، خصوصا في تصميم المنتجات. اوعى تستعجل، حتى لو المدير عندك ضغطك، لو اي حد ضغطك، هيضغطك في كام؟ يعني انت لو انت مطلت في ان هو لك انا عاوزها دلوقتي، ولا وعملتها له بعد ساعه، ولا انك تخسر مخاسر رهيبه. طيب انا كشخص حبيت اخترع حاجه لنفسي عشان اقدر ان انا اضمن ان انا شغلي تمام. عملت ايه؟ عملت ملف على البي دي اف. تعال نشوف الملف ده كده. الملف اللي انت شايفه دلوقتي انا فتحته كده. انا قلت انا محتاج ايه، انا محتاج ايه اعرفه، او محتاج ايه اشيك عليه عشان يبقى شغلي تمام، اضمن ان بنسبة 100% ان هو تمام. محتاج الحاجات اللي قدامك دي. اول حاجة محتاج ان انا اعرف مقاس الضيقات. تاني حاجة اتأكد ان انا عامل بليد للشغل بتاعي عشان القص. بعد كده اعمل تضمين للصور بتاعتي ان انا ادمجها جوه التصميم. في بعض الناس بتعمل باكج وتودي المصانع او الحاجات ان هي تعمل. انا ما انصحكش انك تدي النصوص وتدي الحاجات الملف الاساسي للمصنع لاسباب. اول سبب ان هو ممكن ياخد الشغل بتاعك ويعدل عليه ويديه لعميل ويضربك في السوق، لانه عاوز يشتغل، عاوز يطبع، ما يهموش انك تكسب ولا ما تكسبش. تاني حاجة ممكن ان الخط يضيع فيستخدم خط تاني عادي، او يكون الخط بتاعك مش شغال على جهازه ومدي ايرور فيجي له خط تاني الاستريتور يعوضه بخط تاني. في حاجات زي كده، او الصورة تكون مفقودة، او يحصل ايرور للصورة على جهازه فيها فيروس ولا حاجة فتقفل المهم يعني ما علينا. المهم انك لازم تعمل دمج للصور مع التصميم بتاعك حتى لو المساحة كبرت شوية. تاني حاجة بالنسبة إلى الخطوط، لازم تعمل فحص إملائي للخطوط، ده اللي هنتعلمه دلوقتي، وتشيك عليها وتراجع عليها وعلى النطق بتاعها. دي حاجة مهمة. بعد كده لازم تعمل اوتلاين للخطوط بتاعتك، عشان احنا قلنا زيها زي الصور ان ممكن تختلف الخطوط وبالتالي تدمر التصميم بتاعك. الباركود هتقولي طب انا هقراه ازاي؟ لا، انت تتأكد بس انك مدخل الارقام صحيحة في البرنامج اللي بيعمل الباركود. طيب الالوان بتاعتك، انت تتاكد ان الالوان بتاعتك هتكون فيها الوان خاصه بانتوم كلر، وهتكون سي ام واي كي، او هتكون سي ام واي كي بس، فانت تتاكد ان الوانك مظبوطه. بعد كده تحط علامات الطباعه اللي انت هتشتغل عليها، اللي هي هتحدد مكان القص. بعد كده تعمل تنظيف للملف باداه اللي هي الاستيوتي جرافيك، اللي هي فيكتور فيرست، اللي احنا شفناها اللي عامله زي علامه الزائد في استيوتي جرافيك. بعد كده بنبدأ نعمل الإخراج النهائي، والإخراج النهائي إن إحنا بنرتب ملفاتنا كملفات سورس بنشتغل عليها، وكملفات طباعة هتكون موجودة عندنا عشان نرسلها للمطبعة، وبالتالي هتكون موجودة عندنا. ترتيب الملفات مهم جدا، لأن بعد كده لما بيجي صاحب الشركة أو الشخص أو الشركة اللي أنت شغال فيها بصفة عامة بتطلب منك إحنا عاوزين الملف الفلاني، فانت مش ترجع تقعد بقى تدور على الملف الفلاني وتشوف الملف، لا، انت مظبط كل حاجه، القسم اللي هيطبع، القسم اللي هو السورس الاساسي لو هتعدل عليه صوره من الشغل. وخصوصا ان انت لازم تعمل صوره من التصميم بتاعك عشان لما تيجي تفتحها للمدير بتاعك او تفتحها للشخص المسؤول، مش تقعد تفتح لي ملف الانستريتور ويتسنى ما يحمل عشان توريه شكل الصوره. لازم يكون عندك ملف فينيشنج للشغل بتاعك في الاخر شكله عامل ازاي. ده كله ان شاء الله هنبدا نشوفه مع بعض واحده واحده، والحاجه اللي احنا نخلصها نعمل عليها شيك علامه صح عشان نعرف احنا اشتغلناها ولا لا. تعال اول حاجه نشوف ملفات الداي كات بتاعتي مظبوطه ولا مش مظبوطه. اول حاجه بننزل هنا كده
نيجي على التصميم بتاعنا. هو بيذكرك التصميم بتاعي الداي كات انا واخده مظبوط، وبعد كده انا فعلا كتبت المقاسات بتاعته مظبوطه عندي واتاكدت منها، على اعتبار طبعا انت متاكد منها، وخدت مقاساتي من هنا. طيب بالنسبه للداي كات احنا شيكنا عليه ولقيناه تمام مظبوط ما فيهوش اي مشاكل. طيب انت تقول لي طب انا مش عارف فين العرض وفين الارتفاع وفين العمق. انت عندك هنا اهو ده العمق اهو، فانت تقدر تيجي على الصوره اللي موجوده هنا وتبدا تاخد العمق اللي هو ده. تمام. العرض اللي هو فيه اللي فيه الصوره دي اللي هو ده اصلا، فتقدر تاخد العرض. اخدت بالك؟ او من قدام من هنا، ما علينا. المهم كده الشغل بتاعي هنا تمام، فانا بعمل صح. ارجع تاني واقول هنا عايزين ايه بقى؟ عايزين البليد. طيب احنا واخدين مساحه زايده، فانا بعمل ايه؟ بعمل زوم. فعلا انا واخد مساحه زايده بره التصميم هنا، تمام بره التصميم. يعني لما يقص مش هياخد ابيض من الورقه بتاعه الطباعه. تمام. هنا فعلا ده جايه كده، لا ده والله هتديني هنا ممكن لما يقص تديني هنا شكل مش قوي، فانا اجي هنا اقول له انت انزل شويه كده عشان لما يقصك من هنا ما تسيبش ابيض. تمام تمام. الله ينور. اوكي. طيب الصور الصور هنا ننزل هنا بقى للصور. انا عندي صور فعلا. الصور اعرف ازاي؟ باجي من قائمة ويندو واقول له لينك، الحاجات اللي معمول لها لينك. كل الحاجات اللي موجوده مش قدامها السلسله ديت، بدل مش قدامها السلسله دي ومكتوب جنبها ايمج كده بالطريقه ديت، فدي مش دي معمول لها امبيد جوه التصميم، يعني متضمنه جوه التصميم. ده لا مش متضمن جوه التصميم، والدليل على كده ان ده سلسله، لانه على زي ما انت شايف ده لينك. فاعمل عليه كليك يمين بالطريقه ديت، او ان انا اعلم عليه وبعد كده اخش، او ان انا اعلم عليه واقول له هنا امبيد اي شكل اي طريقه. يا اما هنا اضغط هنا، يا اما من القائمه الجانبيه، وبعد كده ابدا اقول له ضمن الصوره ديت. فانا بقول له ضمن الصوره ديت، ضمن الصوره ديت، خلاص. يبقى انا شيكت تمام، مفيش اي صوره من الصور اللي عندي معمول لها لينك، فبالتالي ابدا اعمل له صح. طيب الاخطاء الاملائيه السبيلنج، ابدا ان انا اقول له تعالى شوف انا مش محتاج دي دلوقتي. طيب والله السبيلنج عندي، انا عندي الجزء ده بالعرض فانا مش عارف اقراه، فبالتالي اجي هنا على الاستديو وابدا اقول له اعمل لي ريفلكت بالطريقه ديت عشان ابدا ان انا اقرا الشغل اللي قدامي. طيب خلينا نقفل ده، نبقى نجيبه بعدين. طيب نبدا نعمل زي ما انت شايف كده، واجي اقلب كمان قلبه عشان خاطري. اقلب تمام. يعني اعمل سيلكت من الاول خالص. انا اعمل له هنا سبيلنج واقول له هنا اوتو سبيل تشيك. تمام. طيب انا لما بعمل هنا بيحصل لي زي ما انت شايف كده العلامات الحمراء على كل تصميم. العلامات الحمراء قبل ما ابدا اصلح اي حاجه اتاكد من حاجه، ان انا عندي هنا في التكست بتاعي في الكاركتر انا ابدا اقول له اللغه العربيه، اعمل هنا اقول له ارابيك، واختار ان الديجيتال بتاعتي او الارقام بتاعتي بتكون انجليزي لو انت عاوز انجليزي او انا عاوز، المهم انه يكون هنا عربي، موجود هنا عربي. فانا اعمل ايه؟ بعمل كليك يمين، ابدا اخش على التكست بتاعي واعمل كليك يمين. فلو انت متاكد من الكلمه اللي موجوده، طبعا شوف انا لما عملت كليك يمين، لما علمت على كده، بص اعلم بس على التكست موجود عندي، قال لي ان انت شغال على اللغه تكون انجليزي، فانا اقول له لا انا عاوز تكون اللغه عربي اهي. هلاحظ ان الخطوط اختفت. تمام. فبالتالي انا مش عندي اخطاء املائيه. انت بتقول لي مثلا انت متاكد ان انت مش عندك اخطاء املائيه؟ اقول لك انا مش عندي اخطاء املائيه. لو احنا جربنا وجبنا كلمه سهله دي وقلناها خليها هاء، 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 ماشي. وخلينا نشوف كده، لو احنا جينا عملنا سيلكت وقلنا له هنا اوتو شيك، المميزات عشان بس موجودة انجليزي فاحنا نخليها عربي. طبعا اي حاجة هتعملها عربي هتفضل عربي، فانت يفضل انك تعمل له عربي. طيب هو مش شايف ان كلمة سهلة
بالهاء او بالتاء المربوطه تفرق، لانه ممكن يكون انت كاتبها كده. فخلينا نشوف حاجه تانية ممكن ان هو يصلحها. انت لازم تشيك برضو بنفسك، لان ممكن في حاجات مش مظبوطه. تعال نشوف الاماكن. لو احنا كتبناها الف بس، شايف عمل عليها علامه، فبتعمل كليك يمين تقول له الاماكن. انت لازم تشيك بنفسك برضو، تمام؟ لازم تشيك بنفسك. فانا شيكت مفيش مشكله. طبعا هي معمول عليها كده عشان مش موجوده عربي، فانا بقول له عربي. بتختفي الحاجات الا اذا كانت الحاجه فيها مشكله. تمام. متعدد الوظائف مفيش اي مشاكل. طبعا المشاكل هنا على الانجليزي، انا مش محتاج الانجليزي اعمل عليه شيك دلوقتي، لان دي كلها حاجات فولت. بس ممكن اتاكد من القيم بتاعه الفولت بتاعي مظبوط، الباور بتاعي مظبوط، مواصفات اوكي تمام مفيش اي مشاكل. ابدا ارجع هنا واقول له انا عملت سبيلنج. طيب بعد كده ممكن اعدل التصميم بتاعي يعني عشان ابدا يعني بس اشتغل كويس، يكون مش متلخبط شويه. طيب بعد كده انا عاوز اعمل ايه في البناء؟ في البدايه عايز اعمل حاجه اسمها اوتلاين تكست. انا هبدا ان انا اشتغل اعمل اوتلاين للتكست. طيب بعمل ايه؟ اول حاجه بعمل حاجه اسمها، انا طبعا كنت منزل الاكشن فاكرين اللي هو سيلكت اول تكست، كنت منزله في الادوات المستخدمه. بس خلينا نستخدم الطريقه العاديه، ان انا اقول له من قائمه سيلكت، واقول له من قائمه اوبجكت، وبعد كده اقول له اول تكست اوبجكت. انا حددت كل التكست. طيب بعمل ايه؟ بعمل من قائمه اوبجكت واقول له هنا اكسباند. هو قال لي اكسباند ابيرنس. اكسباند ابيرنس هو بيقول لي ان في بعض الحاجات اللي عندك واخده زي نظام افكتات فانا بعمل له اكسباند او انك بتعمل له اكسباند تاني، او بتعمل له اللي هو انا افضل اكسباند يعني. بس انت ممكن تعمل له مثلا من طيب هنا، او تبدا او من اعتقد من طيب بتعمل له كرييت اوتلاين. انت على حسب ما انت عاوز، ممكن تعمل له من هنا كرييت اوتلاين وخلاص. طيب انا لاحظ هنا عندي التكست زي ما هو، برجع تاني عشان كده انا عملت الاكشن. فبالتالي ان انا عامل هنا من قائمه سيلكت لازم اتاكد ان كله اوتلاين. من قائمه سيلكت تاني سيلكت اول تكست، قائمه تايب، واقول له كرييت اوتلاين. طيب معلومه مهمه، لازم تتاكد ان مفيش حروف طايره. طيب ازاي اتاكد ان مفيش حروف طايره؟ او اتاكد ان مفيش ارقام ناقصه ولا اي حاجه. يا اما تعمل شيك نظري زي ما انت شايف بالطريقه ديت عشان تتاكد ارقامك مظبوطه قبل ما تعمل كل حاجه. ده يفضل طبعا عشان انك ما تغلطش ويكون حروف ناقصه عشان انت مستعجل. فعشان كده انا عملت الملف ده. في فيديو تاني ان شاء الله هنبدا نشرح الموضوع ان الحاجات اللي بتبقى طايره من الحروف دي ممكن ايه مشاكلها، عشان انا ما اعرفش خط دلوقتي بيطير الحاجات دي دلوقتي للامانه يعني. فالمهم ان انا عملت كرييت اوتلاين للتكست بتاعي. طب هتقول لي انا اتاكدت ازاي يا استاذ محمد ان مفيش؟ اعمل سيلكت اوبجكت سيلكت اول تكست، مفيش حاجه تعمل لها سيلكت، يبقى مفيش تكست اصلا. طيب يبقى ايه؟ انا عملت كريت اوتلاين. بعد كده اتاكد من الباركود اللي عندي. باجي هنا على الباركود اللي عندي. الباركود اللي عندي هنا اهو، والباركود اللي عندي انا طبعا عامله على اسكو، فبالتالي هو اصلا كود 128 وانا فعلا كاتبه بالطريقه ديت اهو. فانا بتاكد فعلا ان هو اخره اوكي هنا ما عشان السيف اخره 11 615 هنا 11 615. بالتالي فعلا ما فيش مشاكل مظبوط اوكي. بعد كده هنتطرق لموضوع الباركود ان شاء الله في عشان الفيديو شكله هيكون طويل فنتطرق في موضوع تاني. طيب بعد كده انا اتاكدت من الباركود بتاعي، اتاكدت ان الالوان بتاعتي سموي قبل كده واحنا قلنا تقدر تتاكد منها. تعالوا بقى نبص عليها تاني من هنا مثلا من سيبريشن في برفيو، وابدا ان انا اقول له والله انا مش عندي الوان خاصه، انا عندي البلاك وعندي اليلو وعندي الحاجات دي تمام ما فيهاش اي مشاكل خالص. طيب بعد كده اقفل وبعد كده ارجع تاني لقائمه فيو واقول له هنا والله عندي في الانك كويست اوت بوت انا عندي هنا تعال نشوف الاوفر برنت. الاوفر برنت عندي تمام، مش عندي الوان اوفر برنت، وعندي الالوان الاسود اللي موجوده عندي دي معمول لها اريا كلر اوفر برنت اريا كلر. طبعا اللي مش موجود ده انت المفروض تعمله، بس انا قلت التصميم ما فيهوش بما ان ده اصلا كده كده مش هيطبع فخلاص، او مش هيخش من حيز الالوان هنا يعني.
فانا كده تمام، اتاكدت. ارجع تاني اشيل الشغل بتاعي وابدا انا اخش اقول له انا كده تمام. علامات الطباعه انا حطيت الماركات، المارك ده والمارك ده والمارك ده، انا قلت حددت له الحاجات اللي هتطبع بعيد عن البليد. فانت تقول لي طب ما دي بعيده عن هنا، لا هي دي جايبه هنا، يعني دي جايبه اخر جزء التصميم بتاعك ده كله كده هيتقص ويطلع بره. فهو بيقول له انت هتقص من هنا، يعني انت شايف انا لو بدي اعمل هنا كنترول ار واجيب جايد على الجزء ده، شوف هو جايب ده، لو جبت جايد من هنا على الجزء ده بص هلاقيه لامس كل الاطراف من هنا. تمام اهو، شوف انا لو كبرت كده هبص هلاقيه لامس كل الاطراف اللي موجوده هنا. طيب انا مش محتاج الجايدات، يبقى انا عملت المارك. فواحد هيقول لي مثلا في امال العلامات بتتحط هنا، ده شغل مطبعه احنا مش هنعمل لهم كل حاجه. هم بقى بيظبطوا حاجتهم، احنا بنعمل على قد ما نقدر، انك تقدر انك بس تكون مستوعب احنا الشغل ماشي يعني ماشي ازاي يعني. فانا بقول له تمام، تنظيف الملف. ابدا انا اجي هنا واقول له الملف بتاعي بعد ما عملت كريت اوتلاين للخطوط، وبعد ما عملت طيب انا لو عامل افكتات زي كده، زي الافكت ده مثلا الهالف تون او افكتات معموله باستيوت، لازم اخش هنا واتاكد ان مفيش افكتات. طبعا لازم اعلم سيلكت كامل كده واتاكد ان هنا مفيش افكتات. لازم اي افكتات هنا لازم اعمل لها اكسباند من قائمه اوبجكت، واقول له هنا لازم اعمل له اكسباند. يعني المفروض اعلم على كل التصميم بتاعي ومن قائمه اوبجكت اقول له اكسباند ابيرنس كده. تمام، عشان ده يكون اكسباند ماشي، ما يكونش يروح يعني لو انت عامل الشغل ده او عامل الهالف تون ده على الاستيوت وخد الملف بتاعه وراح لواحد تاني ومش عنده البلجنز ده، هيقول له في حاجه مفقوده. تمام، فخلينا نظبط التصميم بتاعنا. لما انا عملت اكسباند اكيد لما باجي اعمل هنا تصليح هيظهر حاجات كتير. شايف هيبدا الملف يقول لي انت عندك بقى نقط مش مظبوط مش لها لازمه، عندك حاجات مهم. اقول له فيكس اول، تاني سيلكت، اقول له فيكس اول، تاني سيلكت، هيقول لي عندك 4 نقط، اقول له فيكس. ده بيعمل حاجات جميله جدا، دي سحريه، بتشيل كل الزيادات اللي ملهاش لازمه، بنظف التصميم بتاعك فعليا. طيب انا دلوقتي في حاجه مهمه، خلينا نكمل الاول. انا نظفت، سيبك الاخراج النهائي بقى، تعالى الاخراج النهائي. انا دلوقتي عملت حاجه مهمه جدا، ايه هي؟ اول حاجه انا لازم اخش على قائمه اديت واختار البروفايل بتاعي. انا دايما بحب اشتغل على اللي هو البروفايل اللي هو بتاع جبان كولر 2003 ده، بحب اشتغل عليه. لازم تحط لي هنا الصح على الورك. طبعا لو انت حطيته على البروفايل هيشتغل عادي، بس لازم تحط لي هنا الصح على الورك عشان لما تيجي تفتحه في اي مكان تاني يشتغل على البروفايل ده. فانا بقول له اوكي عشان بس اتاكد ان البروفايل بتاعي مظبوط. انا كنت عامل اكشن، ان هو يسيف اي اي وبي دي اف وجي بي جي مره واحده تلقائي يعني، بس خلينا نسيفها يدوي وبعد كده نشوف نسيفها ازاي. المهم انا هبدا ان انا اقسم الشغل بتاعي. بقسم الشغل بتاعي ازاي؟ تعالوا نشوف زي كده. مبدئيا بخش على الشغل بتاعي هنا، ده الديزاين صح. طيب انا بعمل حاجات كده ظريفه، بعمل نيو فولدر، وبعد الفولدر ده مثلا بكتب، طبعا على اعتبار ده جوه الفولدر اسم الديزاين اسم المنتج، وده انا هخش جوه بعمل حاجه اسمها سورس، وجواه بعمل حاجة اسمها 3D، وجوه بعد كده فولدر تاني بسميه AI، وفولدر بسميه داي كات، وفولدر بسميه فوتو لينك. وبعد كده لو انا استخدمت صور او استخدمت حاجه بعمل فولدر تاني كده، الفوتو لينك دي اللي هي اللي خاصه بالتصميم، بعمل الريفرنس بتاعي
عشان لو انا استخدمت صور، جبت حاجات مشابهه، مرجع، عملت سيرش، حاجات زي كده بسيبها هنا. ده السورس بتاعي. بعد كده ببدا من السورس بتاعي اللي هو ده اللي موجود هنا جوه التصميم، بعمل ملف جديد تاني وبسميه برنت. هنا البرنت بخش جوه البرنت، وبعد كده اعمل ملف جديد تاني واسميه AI outline، يعني كل حاجة فيه مقفولة. وبعمل كده ملف جديد تاني وبسميه PDF، وبعد كده اعمل ملف تاني واسميه JPG، وبعمل ملف اخليه JPG مش مشكلة. طيب اخد بقى طبعا انا مش هقدر اخد الحاجات دي دلوقتي لان هي مفتوحة في التصميم، فانا بقى سيف حابة انقلها. تعالوا نشوف احنا دلوقتي هنسيف في البرنت. تمام. طيب انا هعمل ايه؟ ده الملف بتاعي خلاص. ممكن تسيفه كده وممكن نسيفه بطريقة تانية. ازاي الطريقة التانية؟ اول حاجة هاجي على قائمة اللاير وابدا ان انا اقول له الداي كات بتاعك ده ديليت. اوكي تمام، يبقى انا عملت ديليت للداي كات، يبقى انا مش عندي داي كات اهو. فبالتالي الابيض اللي موجود ده المفروض تعمل له فيكس، يعني تصلحه تخليهم يضموا على بعض كده، يعني برضو عشان ايه يبقى شغلك مظبوط. بس احنا يعني بس لاني اختصارا للوقت كده عشان يبقى شغلك تمام. تمام خلاص. بعد كده اعمل ايه بقى؟ سيف از في البرنت بتاعي AI، اقول له AI outline، بس المفروض تكتب اسم التصميم بتاعك، يعني المفروض انك تكتب اسم التصميم بتاعك وبتعمل له AI outline، بس انا خليني دلوقتي بس بفهمك المفروض يعني. وبعد كده تقول له ادمج لي البروفايل بتاعي، ولو انت عاوز يفتح على PDF عادي كرييت PDF مفيش مشكله، اضغط اوكي. طيب كده تمام. بعمل كنترول زد عشان ارجع تاني الداي كات اهو. بعد كده ابدا الغي التصميم، اعمل له ديليت، يبقى انا عندي ايه؟ الداي كات اهو. بعد كده اقول له فايل سيف از، واجي هنا اقول له داي كات. تمام. يبقى دلوقتي انا عندي الداي كات وعندي التصميم. تعالى بقى نقفل ده كده، نرجع تاني عندنا على الملف. فانا هاخد التصميم داخلهم في سورس اهو، وبعد كده اقول له انت في ال 3 دي عشان لما اجي افتحك تاني، وانت الديزاين بتاعك في الاي اي. وطبعا المفروض ان انا عندي الملف الداي كات اللي انا شغال عليه اصلا، واحنا هنلاقيه بره هنا، اللي هو اصلا اللي انا شغال عليه اللي هو داي كات ده كوبي. ارجع هنا واقول له في الديزاين السورس بتاعي ده الداي كات بتاعه. طيب تعالى بقى نرجع هنا للبرنت بتاعي. انا عندي اول حاجه الملف الاي اي في 2 اي اي، فانا هاخدهم عشان اسيفهم PDF، افتحهم على ملف الاستريتور عشان اسيفهم PDF. طيب طبعا هو بيقول لك انت غيرت الملف اللي هو بتاع الكاد، فانا بقول له اوكي ماشي هاته وهو موجود عندي زي ما احنا نظمنا قبل كده في السورس في ال 3 دي اهو. تمام. طيب ده بقى هعمل له اكسبورت لا سيف از، ونقول له هنا في البرنت انت في PDF، واقول له هنا اختار PDF سيف، واختار هنا بريس كواليتي للطباعة. وبعد كده ابدا ان انا اقول له هنا في الاوتبوت اقول له انكلود بروفايل، واتاكد ان البروفايل بتاعي سيمويكي حسب ما انا مختار. انا بس اختاره ده انت براحتك. في واحد يقول لي طب انا اعمل بليد هنا. لا احنا عاملين بليد وعملنا كل حاجه، مش محتاجين ولا تحط الالوان والحاجات دي كلها، لو الا اذا انت كنت مش عاملها قبل كده. فانا عاملها قبل كده فمش محتاج. فانا بعد كده اقول له تمام اعمل لي سيف، وبعد كده ارجع تاني للملف بتاعي ده واقول له سيف از، واخش على البرنت PDF، وبعد كده اقول له PDF سيف،
واختار نفس الفكرة بريس كواليتي، وبعد كده اقول له اوتبوت واقول له انكلود البروفايل بتاعي سيف اس. طيب بعد كده بعد ما يسيف هعمل ايه؟ هبدأ من اسيف صورة اكسبورت. طيب بعد ما اعمل اكسبورت ببدأ اخش على البرنت واجي على الملف اللي فيه الصور واقول له اعمل لي اكسبورت. هيقول لي انت عاوز اسم واي كي 300 براحتك، قول له اوكي عادي، يعني اهم ان هي صوره كده كده تبقى مرجع يعني انك تشوف. بعد كده اقول له مثلا هنا سيف از لا اكسبورت، وبعد كده اقول له نفس الفكره اوكي. اوكي واعمل حاجه بقى ظريفه، ان انا لازم اخد بعض الشوتات اصلا اللي موجوده للتصميم بتاعي جوه التصميم. يعني انا دلوقتي المفروض ان انا انا واخد شوت قبل كده، بس المفروض ان انا اخد اكتر من شوت زي كده، يعني اخد ده كوبي كده، او المفروض اخده كوبي او كات. وبعد كده انا اخش هنا على الديزاين بتاعي، وبعد كده انا اقول له هنا في البرنت عندي ان انا اقول له هنا في الصور اقول له انا ده الشوت بتاعك. تمام ده الشوت بعد ما هو متقفل. طبعا انا في حاجه هنا انا مش عارف سيفتها فين اصلا صراحه، سيفته غلط في نفس المكان، ارجعه بس للصور. تمام يبقى انا كده لما يجي المدير بتاعي يقول لي مال الملف الفلاني يا محمد اللي موجود، اقول له والله هو صورته ده، الموديل بتاعه كذا، طيب ده بالنسبه للداي كات بتاعه كذا، بالنسبه لشكله النهائي بيكون كده. الله ينور. تمام مظبط. دايما لما تعمل المنتج بتاعك وتيجي تسيفه، فانا سميته مثلا ديزاين اسم المنتج صح. اسم المنتج لما تيجي هنا سميته اسم المنتج ديزاين، المفروض تسميه مثلا اي حاجه وبعد كده تكتب الموديل بتاعه او تكتب الباركود جنبه، يعني ديزاين مثلا، وبعد كده تعمل داش وبعد كده تكتب مثلا موديل كذا، الموديل بتاعي مثلا ام 12 حسب ما موجود في التصميم. يعني ليه لما تيجي تعمل سيرش، لما تيجي تعمل سيرش هتبحث بالموديل هيطلع لك، لانك هيبقى عندك ملفات كتير، او بتكتب الباركود جنبه، فلما تيجي تبحث بالباركود جنبه، لان ممكن يقول لك مثلا احنا عايزين مثلا الديزاين الفلاني الموديل كذا، فانت بقى فاكر، ما انت مش فاكر اكلت امبارح اصلا، فانت بالتالي هتوه، فتكتب الموديل. ده اللي انا بعمله زي الملف الاساسي اللي انا عامله كده، انا كاتب ام تي 0 دي سي 12 فولت فاكيوم، بعد كده كلينر، وبعد كده زي ما انت شايف بدات اعمل الشغل بتاعي، ابدا اعمل البرنت واعمل السورس، وبعد كده اعمل الفينيشنج حسب ما ترتب ملفاتك زي ما انت عاوز، ان انا بعد كده الفينيشنج احط فيه الصور اللي انا محتاجه. طيب لحد دلوقتي الوضع كويس. طب انا لو عاوز بقى كل شويه هعمل سيف لدي وسيف لدي وسيف لده، انا عملت الاكشن ده برضك مرفق في الفيديو اللي احنا عملناه الاداه المستخدمه، ان انا بقدر ان انا من قائمه اكشن وبعد كده اقول له هنا اعمل لي لود للاكشن، وبعد كده اجيب برنت اكشن زي ما انت شايف. الاكشن عندي هنا انا شغال على الباتون مود، انا هشيل الباتون مود عشان ابدا ان انا اشوف الاكشن عندي تفاصيله ايه. بكبر كده بقول لي ان انت المسار بتاعك ان انت على سطح المكتب، طبعا المسار ده اختلف، فانا كل اللي انا هعمله حاجه على سطح المكتب، وبعد كده اقول له انا عامل، ممكن انا هنا اقول له مثلا اي حاجه فولدر، اعمل فولدر اللي هو مثلا اكسبورت او اي حاجه، اي اسم كده هنا عشان اللي انا هسيف فيه يعني. وبعد كده ارجع تاني واجي هنا، انا عندي 3 سيف، انا عندي السيف الاولاني اللي هو يسيف اي اي وبي دي اف وجي بي جي. انا دلوقتي هاجي على اول سيف واحدد له المسار بتاعه اللي هو على ديسك توب. ده الكلام ده بعمله مره واحده بس يا جماعه، وبعمل له هنا واقول له انت هتعمل سيف هنا، واقول له ماشي اوكي مفيش مشكله. بعد كده ببدا ان انا لما يخلص يعمل سيف ارجع اعمل نفس الحركه على الملف التاني. انت هنا هتعمل على الديسك توب هنا في الملف اللي هو اكسبورت سيف، واقول له بريس كواليتي اوتبوت كلود اوكي سيف. وبعد كده اعمل تاني ما يسيف، اعمل تاني للسيف التالت اللي هو الجي بي جي على نفس نظام الديسك توب، واحدد الفولدر اللي هيعمل عليه، وبعد كده اقول له خلي جي بي جي كده، واقول له اوكي. اوكي تمام كده اللي حصل كالتالي، انا خشيت على اكسبورت
هبص الاقي هو سيف. شايف ده كله؟ انا هعمل ده كله ديليت. ايوه كده الملف فاضي اهو، ما فيهوش اي حاجه خالص. هرجع تاني لملف الالستريتور بتاعي. انا قدامي حلين، ده الملف بتاعي بعد ما خلص. انا عملت دي مره واحده على العمل ده او اي عمل. كل الفكره كلها ان انا حددت المسارات الجديده اللي انا هشتغل عليها. بس شفت عدلت ازاي؟ انا حددت المسارات الجديده عليها، بس لازم اسيف ملف على المسارات الجديده دي. اي ملف لو ملف فاضي. فبالتالي انا دلوقتي قدامي حل، يا اما انا اعمل سيلكت هنا واعمل بلاي لو انت يعني عشان تضمن ما تضغطش غلط على اي حاجه، يا اما انا بحب دايما اخش على زرار الباتون مود وابدا ان انا مجرد ضغطه واحده بس واسيب الجهاز يلعب مع نفسه. اضغط هنا اكسبورت واسكت بقى، اشيل دايما على الماوس واقعد بقى ايه اتفرج على اللي هيحصل. طيب عشان اضمن ان هي ان التصميم خلص او التسييف خلص وكل حاجه، ان بقى في اخر حاجه خالص هيقفل الملف اللي قدامي ده. الملف اللي قدامي ده هيتقفل. قفل الملف. ارجع تاني كده اشوف الملف بتاعي. ادي عندي زي ما انت شايف فيو، وابدا اشوف ابص الاقي عندي الثلاث ملفات: الصوره، البي دي اف، عندي ملف الستريتور. تمام. يبقى انت شوف الطريقه اللي تعجبك. بعد كده بعمل له انا عملت فينيش وقد تم انتهاء المهمه بنجاح. كده انا ضمنت ان الشغل بتاعي كويس، ما فيهوش اي مشاكل من ناحيه التصميم. انا احب اوضح حاجه وفي الاخر عشان تبقوا انتوا فاهمين. مجرد ان احنا بندي معلومات عن الدايكات وعن تصميم المنتجات وازاي تعملها 3D يا جماعه، دي اكتر الحاجات اللي احنا بنعملها ديت اكتر من موظف او اكتر من شخص بيعملها. يعني انت دلوقتي في واحد بيعمل الدايكات، في واحد مخصص ان هو يرسم لك الدايكات، شغلته ان هو يقول لك صندوق، يعمل لك اللاين اللي يقفل الصندوق ويقول لك خد يا مصمم الديزاينر بتاع الباكجينج اشتغل على الدايكات ده وخلص شغلك. انت بقى مهمتك ايه؟ مهمتك انك تكتب النصوص وتحط الصور وتحط الحاجات ديت وتتاكد من الالوان والباركود بتاعك والحاجات دي كلها، وتقفل على الدايكات اللي هو بقى ارسله لك. بعد كده بتخلص الشغل بتاعك، بياخده واحد تاني بيبدا يتعامل على شغل الالوان، يشوفوا بقى هيشتغل 4 لون، في الوان خاصه، في حاجات زي كده. مجرد ان احنا بندي معلومات زياده، فده معنى عشان تكون انت لامم بشكل المهنه او بشكل انت تبقى فاهم الناس ماشيه ازاي. لما انت تركب في نص معاهم في التروس، هتقدر تفهم كل واحد بيشتغل ازاي، فالشغل بتاعك يطلع كويس. اتمنى تكون الناس فاهمه ان احنا ما بنشتغلش كل الشغل ده، وده درس اتمنى تكون مفيد، ان احنا قدرنا ان احنا نخلص شغلنا ونظبطه ونرسله للمطبعة او نرسله للمكان اللي احنا عاوزينه بشكل احترافي انيق شيك، بيدل عليك انك شخص محترف. اشوفكم ان شاء الله في درس قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.